بسم الله الرحمن الرحيم. مجموعة من بطلين بير العاتر، الشباب لهنا راهم مهمش ضايع، المسؤولين متفهين، امورنا حقوقنا ضايعة، لا سكن لا عمل، ما كان والو، لا خدمة ما كان والو. الجهة اللي نتلفتوا لها الباب مقفول، الشباب راهو ضايع لهنا، عندنا غير الحدود برك اللي راهي مفتوحة.